كمل مع بعض يا باشمهندسين. اخر حاجه كان واقف عندها الفيديو اللي فات، ان احنا كنا هنبدا نعمل تشيك للبيس شير، انه يكون ما يقلش عن 85% عشان نظبط السبيكترم اكس والسبيكترم واي، السكيل فاكتور اللي احنا كنا حاطينه بواحد. فبفتح الرياكشنز بتاعتي بيز رياكشن، وببدا اقول له في الكيس اللي هي كان اسمها سبيكترم اكس وسبيكترم واي، وببدأ أقول له الأرقام دي اللي هي 225 و8 و225 و6 223 و8 و225 و6. هي دي الأرقام اللي تهمني في الكيستين، لأن لازم أقارنهم ب 85% من 200 اللي هي القيمة اللي احنا كنا طلعينها من شيت الإكسل من هنا، اللي هي كانت 277. فلو قلت من هنا إيكوال ال 277 و8 من 10 في البوينت 85 اللي هي 85%، يطلع لي 236 و13. لو انا بصيت هنا على شيت الاكسل تاني، ال 225 وال القيمة دي كمان عايز ابدأ احسب السكيل فاكتور بتاعي. ممكن اخد ده كوبي واروح على الشيت هنا تاني، اقول له هنا بيست، ممكن اقول له ايكوال هنا النسبة بين القيمة دي اللي هي ال 85 على القيمة دي، واقول له طلعت بكام. طلعت بواحد 1.046، قول 1.045 or 1.05 وخلاص. وان برضو بنفس الكيفية بنحسب السبيكترم واي، وبروح اعدل الكلام ده على البرنامج. برضو كوبي ويقول له بيست، واقول له ايكوال القيمة دي على القيمة دي، اقول له اوكي. يطلع 1.055 واللي فوق يبقى 1.046. واروح اعرف الكلام ده اعمله ازاي. حضرتك بتفك الحل وبتروح تظبط من define، واقول له load cases، واقول له السبيكترم اكس modify السكيل بتاعي 1.046، واقول له اوكي. و modify للسبيكترم واي 1.055، واقول له اوكي اوكي. ران تاني. بعد ما خلصنا الرن يا باشمهندسين، عايز ابدا اروح اعمل تشيك عندي تاني، اراجع على البيز رياكشن اشوفه هل هو بقى 236 ولا لا. ممكن من هنا من display show story plots، واقول له افتح لي الستوري شير، واقول له من هنا افتحه لي في الكيس اللي هي السبيكترم اكس. فطلع لي 236 زي اللي انا كنت حاسبها. طبعا ده عشان انا عدلت السكيل فاكتور. لو فتحنا السبيكترم واي، نفس القيمة تقريبا 236. كده الأرقام عندي مقبولة جدا، إن أنا ما بقلش عن 85% من الطريقة المحسوبة بطريقة الحمل الاستاتيكي المكافئ. كده أنا بالنسبة لي الموضوع تمام. تاني تشيك هبدأ أعمله تشيك ديسبليسمنت، اللي هي أقصى إزاحة حصلت معايا في الموديل بتاعي تحت تأثير أحمال الزلازل. ودي بتتحسب على ان اقصى ازاحه ممكن تحصل اخر دور عندي هي اتش على 500. اتش هنا ارتفاع المنشأ اللي هو 43 متر. فابدا اقول من هنا اهو تمام. ادي اللي تشيك عندي اللي هو بتاع الاتش على 500، المفروض ان هي تكون اقل من الالاوبل. لو انا فتحت هنا الماكسيمم ستوري ديسبيسمنت، فالكيس اللي هي الماكسيمم، فبيقول لي ان اقصى ازاحه عندي هنا حاصله 7 سنتي. وابدا اقول
حصلالي عندي في الموديل هنا عندي ستوري 14 حصلالي 7 سنتي، فاقدر اقول من هنا يا باشمهندس ارتفاع المنشأ بتاعي 43 متر على ال 500 اتش على 500، واقول له هيطلع لي بقرب 9 سنتي. انا كده سيف في الديسبيسمنت، يبقى انا كده الديسبيسمنت بتاعي سيف. تاني تشيك عايزين نبدأ نعمله اللي هو الستوري دريفت. ويقصد هنا بالدريفت يا باشمهندسين ان النسبة بين ازاحة الدور الواحد على ارتفاع الدور. اقصى ازاحه جايه للستوري على ارتفاعه. دلوقتي يا باشمهندسين هفتحها في السبيكترم اكس، وليكن في السبيكترم اكس، فكانت هنا عندي جايه لي 0.00195 يعني 0.002. هنحتاج الرقم ده دلوقتي، وبرده نشوفها في السبيكترم واي 0.0017. المفروض ان الارقام دي اقارنها بالقيمه اللي هي 0.02 على 7 من 10 في الريدكشن فاكتور اللي هو كان ب5، احنا حاسبينه من الجداول. ده في كيس ان التي اللي هي الزمن الدوري بتاعتي محسوب اقل من 7 من 10. طب لو في كيس ان 7 اكبر من 7 من 10 بيبقى 0.025. طب عشان نشوف الكلام ده ازاي هنحسبه، هنجيب من هنا الريزلتس بتاعتي، هقول له افتح لي الموديل ريزلتس، افتح لي البيريودز اند فريكوانسيز عشان افتح عند مود 12 التي بتاعتي بكام. التي بتاعتي هنا اقل من 7 من 10، التي بتاعتي الزمن الدوري بتاعي اقل من 7 من 10 اهو هنا اهو عند مود 12. فيبقى انا هشتغل ب 0.02 على ال 0.7 من 10 في الار. فهبدأ من هنا افتح اهو واقول له نسبة بين 0.02 على 7 من 10 في الخمسة، يطلع لي 0.0057. فيبقى انا كده بالنسبة لي سيف، لان انا كده النسبة دي اقل من 0.005، دي 0.001. وبرضو السبيكترم اكس، يبقى انا كده الماكسيمم ستوري دريفت بالنسبه لي سيف. دلوقتي يا باشمهندسين انا لو عايز ابدا انا يا باشمهندسين دلوقتي ابدا اكمل الشير وول ديزاين بتاعي. انا كده سيفت كل اللي انا عايز اسيبه واشوف الدنيا فيه ايه عندي. دلوقتي يا باشمهندسين انا عايز ابدا اطمن على حته الشير وول بتاعتي واعمل لها ديزاين، لان انا اصلا البرنامج تحليل الزلازل عشان خاطر الريجيد اليمنتس اللي هي الشير وولز بتاعتي عشان ابدا اصممها مظبوط. فابدا اقفل بس الكلام ده الاول، بعد كده هروح من هنا اقول له انا طبعا لازم اكون مديها بير ليبل اللي احنا عملناها في الاول. افتح من هنا السيت ديسبلاي اوبشن، اتاكد من انها معمول لها بير ليبل لكل الادوار، واقول له من هنا البير ليبل بتاعي انا عايز اظهره. فانا اتاكدت ان معمول لكل الحوايط عندي بير ليبل اللي هو الكور. هبدا اروح اعمل حاجه اسمها من قائمه ديزاين، هقول له الشير وول ديزاين. عايز ابدا افتح الكومباينيشنز بتاعتي، انا اعمل لها كومباينيشن ماكسيمم، اختار الماكسيمم يعمل لي عليها ديزاين واقول له اوكي. عايز ابدا اعمل الديزاين بقى من شيفت اف 10 على الكيبورد، او من ديزاين برضو شير وول ديزاين واقول له ستارت ديزاين وتشيك. هنعمل الديزاين وهنعمل التشيك، هنشوف دلوقتي هيسيف معانا ولا لا. هو كده بيعمل الاناليسيز والديزاين بتاع الشير وول بتاعتي.
كده هو جاهز معايا الديزاين. كليك يمين لو وقفت عند ستوري 1 وقلت له كليك يمين على اي شير وول من دول، هو هيفتحهم لك كلهم على اساس ان هم حاجه واحده، لان واخدين بير ليبل واحد فكلهم هيبقوا واحد. فبيقول لك ان هو هنا حسب لك الاريا عند البوتوم ب5 من 100 متر مربع. دي مساحه الاسياخ اللي هي المطلوبه، مساحه التسليح. فانت لو قلت له 0.05 متر مربع في 10 اس 4، فانت محتاج حوالي 500 سنتيمتر مربع. ده تسليح لل المين ستيل بتاع الشير وول. لو انت افترضت ان انت هتبدا تسلحها على 5 في المتر في 16، او مثلا 6 في المتر 7 في المتر ايا كان الديزاين بتاعك. هنقول مثلا 6 في سوري 6 في مساحه السيخ الواحد اللي هو ال 16 اللي هو كان 2.01. فانت كده حسبت تقريبا عايز كام سيخ في كام سيخ حديد في الشيرول. طب انا اللي يهمني ان انا ابدا اعمل تشيك اصلا على نسبه الحديد مع الخرسانه جوه الشير وول دي، واقول انها سيف ولا لا، اللي هي كان بيعملها لي برنامج السي اس اي كولوم. ودي كنا شرحناها الديزاين بطريقه السي اس اي كولوم في كورس الايتابس. كنا شرحناها بطريقه البرنامج اللي هي قدامنا دي، والطريقه الثانيه اللي هي كانت بطريقه السي اس اي كولوم. فعشان ابدا اعمل التشيك اللي هو اصلا بيعمله برنامج السي اس اي كولوم، من هنا اقول له من هنا الاوفر رايت، واقول له هو عايز عند الكورنرات حط لي حديد تسليح ال 18، وبقيه الشير وول خليه لي 16، والمسافه اللي هي المسافه بين السيخ والسيخ 25 سم خليها لي وليكن 15 سم، والكفرنج 5 سم. الكفر كفر الحديد بتاعي 5 سم، واقول له بدل ديزاين اعمل لي تشيك، واقول له اوكي. هيبدا يعمل لك يعدل لك في الشيت اللي قدامك ده. هتلاقيه بيقول لك هنا ان الديزاين بتاع البير فيلز فلاكشر. ليه؟ لان النسبه دي اقل من اكبر من الواحد. لازم تكون النسبه دي اقل من واحد، وهو ده اللي تشيك اللي بيعمله برنامج سي اس اي كولم اللي هو الكولم كاباسيتي ريشيو. فعشان ابدا اعدل الكلام ده حاجه من اتنين، يتكبر القطر مثلا. يعني مثلا هشتغل انا على قطر 20 هنا وقطر 18 في بقيه الشير وول. هقول له من هنا واقول له اوكي، اهي ظبطت معايا. الورنينج اللي كان عندي راح، قلت النسبه وبقت يا دوبك تحت الواحد. كده انا سيف. كده الديزاين بتاعي في برنامج الايتابس بيقول لي ان انت الديزاين بتاعك ده تمام، انك تستخدم عند الكورنرات فاي 20، وعند بقيه الوول بتاعتك هتبدا تعمل ديزاين على فاي 18، وتكون النسبه بتاعتك 15 ما بين السيخ والسيخ 15. ف 15 سم 15 سم، و15 سم دي تمثل لي ان تقريبا حوالي 7 في المتر او 8 في المتر توزيع التسليح. لو حسبتها من هنا ادي المتر على 15 سم هيطلع لك حوالي 6 وكسور، يعني تقريبا 7 في المتر. يبقى انا كده قايل 7 في المتر فاي 18، وعند الكورنرات عندي تكثيف حديد اللي هو فاي 20. طيب دي طريقه البرنامج لو انا هشتغل على برنامج الايتابس واطلع منه. طبعا لو عايز اسيف انا الكلام ده من هنا من برنت اقول له برنت، والكلام ده لو انا عندي برنامج بي دي اف طبعه وهميه اقدر اقول له سيف لي الكلام ده. هيطلبوا منك تسيفه فين؟ ممكن اقول له هنا اهو ولا حاجه، اقول له هنا سيفه لي. هيبدأ يسيبه لك ويفتحه لك كملف تقدر تستخدمه في نوتة حسابية انت بتحسب بيها جوه المشروع بتاعك. دي طريقة البرنامج في حساب الشير وول، وهي نفس طريقة فكرة الكولم سي اس اي كولم. وبكده يا باشمهندسين نكون قدرنا نعمل ديزاين للموديل بتاعنا على برنامجين الساب والايتابس. شكرا. كان معكم المهندس محمد جمال. شكرا.